اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا ترد، واعتق رقابنا من النار، واكتبنا من الفائزين برضاك وجنتك. اللهم بلغنا رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام، واجعل لنا فيه حظا وافرا من تلاوة القرآن، وبلغنا ليلة القدر، واجعل لنا فيها دعوة لا. Create a video of your talents and share it via WhatsApp on 9700491819. If you are new to this channel, then don't forget to subscribe. Thank you.